6 سنوات بتنقل مدرسة لمدرسة بحثاً على الأقل عن الحد الأدنى من الأجور. حتى المدرسة بالنهاية لما حصلت على مدرسة تعطيني الحد الأدنى من الأجور، كان هذا فعلياً ما بتاخذ الحد الأدنى من الأجور، لأنه يخصم عليك بدل مرضي، عرضي ما في مرضي. من كتر الضغط العمل يعني كان في إشي إنه خلص أنا لو بقعد بالبيت ما بدي هالشغل، لأني أنا عم بستلم ولا إشي. في فرق كبير بالرواتب بين المعلم والمعلمة، أضعاف فقط لأنه ذكر. في بعض السائقين كانوا ياخذوا رواتب أعلى من المعلمات. لما كنت أوقع هذا العقد، إما بوقع عقد لا يوجد فيه تاريخ محدد للعقد، أو لا يوجد فيه أصلاً الراتب، أو كنت أوقع بقلم رصاص أو مكتوب أصلاً كل عقد كل الأشياء الإضافية مكتوب بقلم رصاص. أنا ما بعرفه العقد الموحد، بعرف العقد اللي بوقعه داخل المدرسة، العقد اللي أنا ما معيش نسخته أصلاً، بس نسخة مع صاحب المدرسة. العقد الموحد بضمن للمعلمات كثير من الحقوق، منها الزيادة السنوية، الحد الأدنى للأجور اللي هو 190 دينار، بضمن لها نظام الإجازات، إجازة الأمومة. مديري بالسنوات السابقة بأول مدرسة أنا اشتغلت فيها ما كان مسجلني بالضمان، وبضحك علي إنه هو سجلني بالضمان. أنا داومت 17 سنة في هاي المدرسة. لما رجعت الضمان اكتشفت إنه في 3 سنوات مقطعني إياهم. إذا أنا مرضت بعرف إني اليوم اللي مرضت فيه وإذا غبت عن المدرسة بده ينخصم علي. ما كان العقد القديم بنص على زيادة سنوية، ما بنص على الإجازات، ما كان واضح. إذا بدهم الساعة 2 إنك أنت تداوم للساعة 4، ساعتين إضافيات هذول غير مدفوعات، ما في إلهم بدل ولازم تداوم. وأنا بفكر إنه هذا الأمر عادي. كل المهام الإضافية اللي ممكن أنا أقوم فيها، جولة باص، حصص إضافية، مناوبات، لا أتقاضى عليها أي شيء. هذا يعتبر بالنسبة لإدارة المدرسة يعتبر جزء من عملي الأساسي. التحقت في هاي الحملة، وكان اللي كان من أهم أهدافها أو اللي اتفقنا عليها من خلال اجتماعاتنا الدورية لحملة قم مع المعلم، إنه رفع الحد الأدنى للأجور لمعلمي القطاع الخاص، لأن بالفعل هاي كانت مشكلة جوهرية تعاني منها أغلبية المعلمات. شعورنا أو إحساسنا إنه في ظلم واقع على المعلمات، لابد إن إحنا نرفع هذا الظلم أو نساعدهم في إنهم يرفعوا الظلم عن أنفسهم. من أهم سبب للظلم هو الجهل بالقانون، وإن علمت بعد هذا الجهل أيضا سكوتك هو سبب رئيسي أيضا لوجود هذا الظلم. إحنا المعلمات أصحاب القضية، ما حدا بيسمع منك وإنت ساكت.